11 جويلية 2026 officiel، هو نهار رسمي كما يقول لك، هو اليوم ال officiel نتائج الباك، بمعنى واحد اخر نتائج شهادة البكالوريا. من هذا المنبر وش راح نقول خويا؟ يا تجيبو وكما يقول لك، يا تجيبو ويحلوها لك، ويا ما تجيبوش ويضربوها لك. تسمى فيها ما تسلك فيز، تسمى في كلتا الحالتين vraiment ماكش تسلك. واش ما فيها تعرف. بصح من جهة واحدة اخرى راح تدي كما يقول لك expérience، بالعربية خبره، واش جوزت، واش خسرت، واش ما راح تخسر. على كل حال انت خاسر خاسر، راك معايا. بصح شنو كاينه حاجة، اذا ما فيهاش يسموك بهدلتنا العزيز، شغل عيب يا خو. imagine الناس كامل جبت الباك، تا ما جبتوش، فاهم؟ تحكمك الاكتئاب، قاعد في الدار زوك ياكلك، فاهم؟ الناس فرحانة، الناس كامل تعوم في البحر، الناس زاهية، واحد شرا Play 5، واحد يلحس la crème، واحد شرا فيات 500، وانت تمارس الافكار كما يقول لك، باينة كوف روحك. بصح شنو الصح ماشي في الباك يا اخو، واش تعرف؟ الباك ماشي كلش، الباك شغل مرحلة من المراحل تاعك في الدنيا. كيفاش نفهمك؟ انت زعما نقولوا انت حتجوز permis وما جبتوش، ايه مقوده، شو راك تسنى فيا؟ نقول لك زعما مليحة ماشي مليحة، مقوده ما تجيبش permis. par exemple شوف، par exemple خوك هنايا عنده bac plus 2 وهو قاعد هنا ومريح وقدامنا من هيك كلي ما صرا والو، فاهمها لك؟ ما بالك ما فهمش معناتها bac plus 2. انا مجوز الباك خطره، فهذيك الخطرة ما جبتوش، قلت معليش ما جبتوش قدامنا من هيك. بصح شنو عمت انا مش كيما انت باك ما تعومش، ماشي كيف كيف، ماشي كاع الناس كيف كيف يا اخو. المهم ما جبتش الاول، زدت كملت شوية شوية هكا وزدت ما جبتش ال deuxième، اي ولات شغل bac plus 2 معايا. يتسمى شغل شحال نقول لك يا اخو، الباك ماشي كلش، و نتايا شغل si كيما نقول لك ما تكتئبش. الباك هذا شغل c'est vrai ما كاين والو، نتايا كيما نقول لك عيش حياتك وحبس العفايس العيانين كيما نقول لك، باين انت على بالك وانا على بالي. ما تنساش t'abonner، دير j'aime، commentaire، partager vidéo، ادخل انستا تاعي، راني كل يوم نحط كيما نقول لك عفايس جدد، ماشي غير في اليوتيوب. وكاين التيك توك تاعي، وكاين serveur تاع ديسكورد، تحب تدخل مرحبا بك. لا رانا جماعة قال تماك، راني غير انا واحد صاحبي برك، وهذه هي يا خو. يا خو هاد الجو تلقى عرض ولاد حومتو، صحابو، فاميلتو، عديانو، قرابو، كلش يا خو، تلقاه جاب الدنيا كاع معاه. اجل 10.07 يا خو، ومبروك عليك. وجيب فيها pâtisserie نقولك تاع شيكولا، وحده تاع fruits، ويضرب فيها تكفيته، ومن بعد على خلاص يقولك نجحت في حياتي، حندرت تكفيتها الاخرى، وكيما يقولك نودع. بصح شنو ما باش كاين عفايس موراها. السلام عليكم l'équipe، كاين واحد دا الباك اليوم، مبروك عليه، واش نقول؟ مبروك عليك حبيبي، مبروك عليك. جاب الباك هذا يا اخو، جابو شحال جاب؟ 7. مبروك عليه. انت ديت الباك؟ آه. من اللور. آه من الله. شحال واحد دير باك من اللور يا اخو، ما ننصحكش ديرها. ها toujours جيب الباك كيما يقولك القدام، دائما القدام هي الصح. علاه اللور شغل لك تولي marche arrière وزعف واحد عندها بزاف معاني اللور، فاهم؟ مانيش حاب ندخل لك في les détails، parce que كون ندخل لك في les détails capable ما على باليش، capable نخرج على ال sujet كاع. من اللور l'équipe دا الباك من اللور، ومبروك عليه. واش عطاتي لهم اليوم؟ مع حفلة عندهم من اللور من اللور. حيعطيهم من اللور العزيز يا اخو، هذا ما عرضنيش. What. Sujet متناول ما كاش واش من المتناول، ما ال sujet كان vrai واعر وما فهمناش. انا دخلت شت ال sujet كيما نكذبش عليك، الفقوسه حكمتني الخباط. لا صح يا اخو، علاش يقعرونا في les sujets دايما هكا؟ جات فكرت حاجة، واحد الخطرة تنجس في الشروق وجلس في النهار وفي البلاد وفي الحياة، واني شافي هذيك الخطرة قلت لهم ان شاء الله ما الا ما جبتش الباك يجيبوه كاع لهم الداخل، وكنت معني للداخل لهم في هذيك القواده في ال lycée هذاك، وانا ما كنتش معني يجيبوا الباك، كنت معني عفسه واحدة اخرى. باك شغل زعما فهمونيش تاع النهار، وما يتعرفهم يمشوا قدامنا من هيك. يا تما شغل تماك انايا شغل الفيديو شغل خرج الفاميليا هكذا، بصح شغل مزيان ما فهموش هما تاني، سمح شيتها لهم في زوج، كي النهار كي الفاميليا، الورقة ديالك تا صاحبك نهار l'examen. والدبرش راهو سبنا يحلم عاد فيديو، سبنا على عاد فيديو. الغربة بلسان، والدبرش راهو يحلم. جاي من الدشرة جيعان. الاغنية هذيك نقول لك نعرفها، تامني ولا ما تامنيش؟ نعرفها شغل من هاد الزوج. الغربة بلسان. والدبرش راهو يحلم. جاي من الدشرة جيعان. جيعان. واليوم ولا يخمم. حراشي في الالمان. la solution جات تمتم. حبيت طلع الشان. مع الحراشة تتبكم. العزاز يا خو داروني معاهم، انا غنيت معاهم، انا ثلاثة هذوك هذيك وكاتب هذا ثلاثة. كي طيح في الباك غير واش راك فاهم، مراجع انت في ال résultat. كيما تحب كيما تحب. عام النية يا والله، عام النية حبيبي، تقعدش بينا يا imagine تحفظ وش يطيح لك. اقسم بالله غير حال انا كنت زعما يطيح لي وزعما باش نحفظ يا خو، اقسم لك بالله راني نقول لك نعرض Alger complet صحاب الباك حاليا. بينا يتمسخر بينا، هاي la liste، اي غدوه، اي بات غدا، اي نهار غدا، الوقت يا حتى نموتوا. هذا باباك اللي يستنى résultat ماشي انت vrai ما تستناش، تاع بالك بلي قعرتها مش حتجيب الباك باش تعرف. انا هادي صرات لي. لا تتصل يا بشر، لا تتصل يا حيوان. يا اخوان بابليك نهار الباك يعيط لك شو، يعيطوا لك داركم، لا لا داركم يكونوا معاك، يعيطوا لك خالاتك ويعيطوا لك عماتك وتعيط لك كمانك ويعيطوا لك عيب ما تعرفهمش كاع بك يقولوا لك فاميلتي يماك vrai ما تعرفهمش مين جايين كاع، يعيطوك فاميلت باباك فاميلت جدك، شت بنادم ما تعرفوش تلقاه يعيط لك normal هكا وال numéro تاعك انت تحير مين جابو. الوقت انا خرجت normalement نخرج قبل الوقت. تشوف sujet هذاك ما تقدرش تكمل الوقت. خطر راني شافي يا اخي، هذه اسمع ما لازمش نحكيها بصح لازم نحكيها. خطرة كنت انا وصاحبي كنا نجوزو في ال bac، imaginez زعما نقولو فلسفة معامل تاعها 6 وانت وصاحبك تاكلو 6 حبة سارق، فاهم؟ ربي يعفو على جميع واحد. من بعد تجوز عربية زعما نقولو معامل تاعها 5 تاكل 5 حبات سارق. انا شافي خطرة عربية ريحت عمرك شحال ريحت 4 سوايع انا نجوز. خرج صاحبي بدا يطيح لي وانت يا مشي راجل وحتجيبو وحشيتها لي. من بعد مع الاخر في زوج جبنا كيف كيف، يا هو جاب 5 وانا جبت 6. انا مور ما شفت les notes. خاوتي يعني في الحراش في عين المكان أنا شريت كرين كراين، شريت الكبيرة والصغيرة. أنا حنبدا ندير لكم les lives زوالي ما يعيش معاكم. أنا حنبدا naviguer كيما mais naviguer وكاع صداقة صداقة، كبسوا وديروا لي abonner. حبيبي لقيت لك حل، علاش كي ما تجيبش الباك دورها تيك توك، دورها les lives. واش راح نقول لك تانيك، دير les lives تخبي على داركم، naviguer كش كاراج تاع وليد حومتك، naviguer كش بلاصة هكا ما يشوفوش فيها داركم، دير live. ماشي لازم هذا ring light، لازم لك كيما نقول لك فلاش تاع تليفون عفسه هكا ضوي على روحك، دير live وجوالات كدا من داك الشطاح من داك مباريش واش دير من داك تكسر على روحك البيض. المهم طلع les vues، طلع les vues، هايك طلع les vues من بعد يدخلك دراهم تيك توك ساهله ماهله. انا ما نديرهاش parce que انا ما قريت زعما وعاودت من قلبي normal. الناس كانت صالحه ظروف شخصية مع الاخر ندي 14 minimum راني ندي 16 minimum. يا ودي روحي تعطي على روحك. انا جبتها. شوف مجرد ما نعطيك الخطة يتاقلموا معها ويصيب. واحد الخطرة ولا غدرت درت خطه اقسم بالله، واحد السيد هكا كان جبد مقاله تاع فلسفة فاهم، قال لي يا خو اسمها قيد لي هذيك المراقبة هذيك، قال لي هو زعما يجبدها وانا نديها المهم فهمت يا خو. هبطها معايا، ربطت صباطي، حليت وعاودت ربطت وحليت وعاودت ربطت وحليت وعاودت ربطت ومشيت طوالة، زدت كيف كارو كيف زوج deuxième. العساس توسوس لي قال لي يا روح، قلت له انت شتك يا خو واحد البلاصة من بعد بديت نكسر معاه كسر معاه كسر معاه، جبت بين واحد 10 دقائق طلعت سيدي وشنو عطاني مقاله، imagine عطاني مقاله يا خو شحال فيها 5 سطور.